نقول مساء الخير على الجميع. ما شاء الله تبارك الله، اليوم رايح نجرش حبوب وأعشاب خلطة ولد الشرقية لتسمين الإبل بإذن الله تعالى. اليوم التاريخ 17/1/1441، اليوم الاثنين. ما شاء الله تبارك الله. طبعا دائما تشوفون انتون اتكلم عن وزن السطل، وزن السطل كيلوين يا ابو الشباب. طبعا هذه البذور اكثر من صنف، فوق تقريبا 15 بذور. لو تلاحظ كم بذور نخلطها مع بعض ونجرشها يا ابو الشباب. هذه الطريقة اللي خلطة ولد الشرقية ما شاء الله استخدمناها مع الدجاج ممتازة، جربناها مع الحمام ممتازة، جربناها مع الأقنام هم ممتازة، جربناها مع الإبل والأفراس ممتازة جدا خلطة ولد الشرقية. طبعا كثير يسألوني من الشباب خلطة ولد الشرقية تنفع حق الطيور الزينة؟ اي نعم يا اخوي، تنفع حق طيور الزينة كقرض. هذه تعتبر زي السريلاك. طبعا هذه البذور مع الأعشاب نخلطها احنا ميكس. اوكي، وهم بوريكم حاجة بعد ما نجرش هذه البذور والأعشاب، بتصير ان شاء الله بوريكم في الجروشة هذه نحط عليهم ثوم. ما يحتاج يعني الثوم والبصل ممتاز. طبعا هذا الكرتون شوفوا كامل بصل ممتاز جدا. اوكي، الان بنجرش اللي هو البذور. خليكم معي، بسم الله. طبعا حطينا البذور. اوكي، الان نغطي الجروشة، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. طبعا ما شاء الله هذه جرشنا، شوفوا هذه جرشناها البذور. اوكي، بعدين شفت هذه البذور اللي خلطناها مع الأعشاب، بعدين نحط عليهم اللي هو بصل ناعم هندي وهم الزنجبيل ممتاز. هذه بعض مكونات خلطة ولد الشرقية لرفع المناعة، ممتازة جدا. طبعا يا شباب حبيت أختم كلامي بخلطة التسمين ممتازة جدا حق المفاصل. هذه ما شاء الله الله تبارك الله البذور، إذا كانت عندك إبل مصابة ما تمشي مثلا، عندها مشاكل في العظام، عليك بخلطة ولد الشرقية للتسمين ممتازة جدا. يعني كثير روع إبل شكراني عليها هذه الخلطة. طبعا هذه هي الطريقة، هذه مقوية للعظام ما شاء الله. اوكي، بسم الله. طبعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه بعض المقاطع من بذور وأعشاب خلطة ولد الشرقية. إذا أعجبك المقطع لا تنسى الاشتراك بالقناة ووضع لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.